حبيبتي كونسويلا، أحبك كثيرا. هل تحبيني كثيرا؟ نعم حبيبي أليخاندرو، أحبك كثيرا. حسبت الطقاقة؟ عمتي حاسبتها، غاليات الله لا ربحن. أو حبيبتي. عساك للعمى، ما تشوف؟ لا تعرفون تسوقون لا بالبر ولا بالبحر؟ هي أنت، ماذا تفعل هناك؟ هيا انزل. انزل يا اخو. انا وش دخلني فيك؟ انت اللي ما تعرف تسوق. برج وحيد في البحر هذا كله، ما قدرت توخر عنه من 15 كيلو. أين نحن؟ وين انت فيه يعني؟ في الرياض. الرياض؟ الذي أعرفه أن الرياض لا تغطيها المياه. ايه، جاينا رشة مطر قبل يومين. دقيقة. الو، ها 45 ماتوا؟ وانا وش دخلني؟ يا رجال خل عنك. المهم الموضوع ذاك وش صار عليه اللي سألتك عنه. لا يا ولد، سلتوه حمانك القسم، بكره اجازة.